شيف سحر قولي لنا اليوم على مقادير الحلويات. اوكي عندنا 6 اكواب من الطحين، 3 اكواب من السكر، 12 الى 10 الى 12 بيض، بيكنج باودر 2 ملعقه، محسن 2 ملعقه، كاكاو نصف ملعقه ونص تقريبا حسب اذا نريدها بالفانيلا او بالشوكولاته. الماء راح يكون كوب وربع. وال12 بيضه ضروريه هاي تكون اليوم يعني سرعه هي لان اسفنجيه الكيك مالتنا راح تكون اسفنجيه. احنا هسه راح نبدي بالمواد السائله، نخفق المواد السائله، بعدها نضيف الطحين والسكر بالتدريج. اوكي نبدي هسه احنا راح نبدي بالبيض 12 بيضه 12 بيضه بس هو هاي بيضات صغار. ضفت اني وحده زياده لان البيض حجمه صغير مال كتاكيت هذا البيض. يعني خليه هنا. نعم. ايش قد راح نخلي البيض وقت؟ تقريبا 5 دقائق. لا تنسى احنا راح نضيف المحسن. المحسن راح يختصر لنا الوقت. فائدة المحسن اختصار الوقت، يعني بدل الخلاط ما يفتر 20 دقيقة نضيف المحسن راح الخلاط راح يبدي يشتغل في 10 دقائق. المحسن شنو شغله هنا؟ عم يعرفون شنو المحسن؟ ينفش الكيك. ينفش الكيك بالإضافة إلى الخلاط ما يشتغل مدة أكثر، يعني يسرع بعملية انتفاخ الكيك. ضفنا هنا كوب وربع ماء. اي هسه نبدي بالمواد السائلة. راح نضيف معها المحسن. خلي يشوفون الماركة على مود يقدرون يجيبونها ويسوون الكيك مالتها. عم يقولون اليوم احنا هاي الماركة يعني ماركة المحسن للكيك. على مود تكون عندكم واضحة شنو المحسن. هذا المحسن اللي قدامكم. طبعا هذا المحسن دخل طبعا سنة 2005 المحلات كلها بدأت تستخدمه. راح نضيف ملعقتين من المحسن. راح نضيف المادة. يقولون من البيض عندنا نشتغل به يعني. نعم. ممكن ينزل اذا طفينا الجهاز. لا بس هذا المحسن يعني انت مغمض شلون ما تكون راح تنجح الكيكة. حلو. حبيته. جيبوا ترى مو غالي كلش. $3 هاي سعرها كيلو. بلاش. بس راح نشغل المكسر. شوف يعني ايش قد راح يصير مضاعفه. راح تتضاعف الكميه وشكلها راح يصير هلامي. حطينا 12 بيضه. نعم. وحطينا كوب ربع ماء وحطينا ملعقتين من محسن الكيك. لحد الان تمام. هسه احنا بدينا بالمواد السائله، بعدها نبدي بالمواد الجافه. هسه هي راح تقول لك كلها نفس المواد. بعض النساء يبدون بالمواد الجافه فهذه راح يصير بها غلط. من راح تسوي المواد الجافه راح تبدي بالمواد الجافه، بعدها المواد السائله ما راح يتضاعف نفس الكميه. جرب وراح تشوف. لا احنا نبدي بالمواد السائله مو مثل ما نبدي. احنا نريد نختصر لهم اليوم كل هذا التعب اللي دا يصير وياكم. وكل هاي المشقه والمشاكل انه تكون عندكم الكيكه مضبوطه. فاحنا بدنا نشرح لكم اليوم تفاصيل الكيكه بحذافيرها. ابدي بالمواد السائله، ابدي بخلط المواد السائله. هذه اهم شيء. بعدها بالتدريج نضيف الطحين والسكر. السكر لازم يتجانس. دا تشوف شلون صار؟ انا فرحان بالجهاز. دا تشوف شلون؟ الكت المصور يقرب لنا نشوف لنا شلون صار البيض شكله. هسه احنا عندنا صار. دا تشوف؟ لا هذا مجرد هسه بس البيض والماء. شوف شلون صار. كأنه عجينه. حلوه. من هسه اقول لكم تروحون تدورون المحاسن موجود بالسوق بكل مكان تلقونه موجود. ما في اي مضار صحيه. تمام. هذا تاخذون من عندنا راس مال انتم. احنا نريد تخلصين عجينه يلا راح اكمل شغلي. راح نضيف هسه ملعقتين فانيلا. شو نساعدك احنا نجيب لك المواد؟ احنا موجودين. خلينا جاهزين انا على مود يكون عندكم واضح العمليه. قيسي لي 6 اكواب طحين. بس قبلها خلينا نضيف السكر بعد الطحين حتى يذوب السكر. هاي اهم فقره. السكر ايش قد راح يبقى بالجهاز؟ 3 اكواب. اي نعم. ونحط الجهاز حتى يذوب. حتى ما تكثر الكميه. نعم. لا اذا ما ذاب السكر راح القالب راح يصير بقع بيضاء. هذه البقع البيضاء سببها عدم اذابه السكر. حلو تمام. هسه ايش راح نسوي؟ راح ضفنا الفانيلا وراح نضيف السكر. راح تطول 3 دقائق. خفق مستمر. كملنا خلط المواد السائله. نبدي بخلط الطحين. اضافه الطحين. كم كوب؟ 6. هذا اول واحد. عليه يعني على كيف. هذا واحد. نبدي عليها شكر طبعا بالفاصل كنا ضايفين شكر. ضفنا شكر بالتدريج الى ان ذاب. هسه راح نبدي نزيد كوب شكر كان 3 اكواب. 3 اكواب شكر ب6 اكواب طحين. 6 اكواب طحين. تمام. ريحه الفانيلا. ايوه شوفوا. شوف شلون صارت؟ نعم.
نسينا نتكلم عن ورق أوكي. الزبدة. ورق الزبدة هنا كلش مهم وضروري حتى ما يحترق الكيك ولا تلتصق يعني الكيكة نفرض بالصينية. ما موجوده بالبيت، نسيناها ما جبناها. نمسح الصينية بالدهن؟ زبد أو زبد دهن، أوكي. بعدها نرش طحين. حلو. هسه ندخلها هسه خلينا جد تقريباً. راح نخليها. تقريبا نخليها. انا اذا اخذ كات عليكم جد راح نخليها. بالنسبة للصينية أنا أخليها 30 دقيقة. 30 دقيقة. بس إذا القوالب الدائرية اوكي. القالب الدائري خليناه تقريبا 40 إلى 45. Good. بس هذه القوالب البيتية أيضا تأخذ من 30 دقيقة حسب درجة حرارة الفرن. 30 دقيقة إلى 45 يعني دقيقة. بس الاكبر ياخذ وقت اكثر. طبعا أكيد. ايش قد ما تكثر كميه الكيك نعم. تعطيها وقت اكثر، ايش قد ما تقل كميه الكيك راح نعطيها وقت اقل. احنا هسه جهزنا. راح تبلشي تزينين. نعم. هاي شنو اللي جاهز بس عندك؟ هذه جاهزة الكيك الإسفنجي بالكاكاو. احنا هنا دخلناها بالفرن الكيك الإسفنجي بالفانيلا. حلو. بس هذا تشريح. نعم. اكو سيم يشرحون به. نعم. ايه هنا انا اختصار البيت يعني. بس شوف شلون اسفنجيه. هو ليش اسفنجيه؟ هاي شنو هاي؟ ليش اسفنجيه تضغط عليها مثل هذا الاسفنجي؟ بيدي بصل ما يدخل أي. بالموضوع. يعني دوسيها مره طبعاً. ثانيه. شوف دوسي لها هانو مخرج أي. ناخذ ليه شوفوا تقريبا أي. مثل الاسفنجه. ترجع انتبه. شوفوا ايه نعم. يعني هو هذا سر شو اسمه يعني وتتحكم براحتك وتشتغل طبعاً، براحتك. أكيد. هنا اكو شغل دا يصير. طبعا طبعا الكريمه تخفق كريمه سائله. سائله. استخدمنا احنا كريمه سائله هنا. أوكي. خليناها بالخلاط. خلينا يعني الكريمه بنخليها ما بها اي اضافات. لا هي هذه كريمه تخفق. من نعم. نقول كريمه تخفق يعني كريمه جاهزه اللي سائلة. نستعملها للصوص البشاميل بعض الاحيان نستعملها نعم. لبعض الاطباق الغربيه من ضمنها كريمه الكيك. يعني عادي مو هي. شوف شلون صعدت. شوف الكريم الباودر كلش الحلاوه مالته قويه. السائله حلاوته تكون معتدله. يعني نعم. الكريمه شوفوا دهينه حلوه يعني بداعه. اي ما بيها حلا حلوه. الجليز يعني هو مكوناته شنو؟ جلي الكيك. هذه بالنكهات. هذه نكهه الفراوله. حلو. يعني هاي تكون هي جاهزه يعني نشتريها. نعم بس نخففها بالماء. تمام. وتقدرين هيلين حال المربى يعني صح. هي تقريبا حال المربيات نقدر بالبيت نسوي مربى الفراوله. طبعا. المشمش. يعني نقدر مو شرط إنه هذا الحشوة. المربى هي نفسها نقدر. ايه ممكن ايه ما عندش مشكله. الفواكه نطينا تمام. فواكه. ما عندش طبعا مشكله. اليوم بس قبلها نضيف الكريمه. الكريمه هنا كلش صارت عندنا. شلون صارت عبالك ثلج. سلام. يعني اليوم يوميا نقول رجيم ماكو، يوميا نقول راح نقطع شو اسمه، يوميا راح نقول نبطل. سريعه فكره حلوه ما ياخذ وقت جميل جدا. يلا راح نسوي عيد ميلاد ازهر. راح اسوي لك عيد ميلاد يعني طبعا ازهر دائما حتى لو تجيب له بوب كيك يقول عيد ميلاد. فكل الاطفال تحط لهم الكيكه يعني لازم بيها عيد ميلاد. فعيد ميلاد من اليوم خلي يدز لنا كومنت انه عيد ميلاده فراح نهدي له هديه اكيد من خلال طبيخ تايم. اتمنى يا رب اليوم استفادتوا من حلقه اليوم. حلقه اليوم ترى يعني كلش مهمه. شوف راح تستفادون هذا الشطر. من عندها. يعني ما اقول لكم لو عندنا بعد وقت اكثر لو البرنامج يصير 3 ساعات نقدر نسوي شغلات طبعاً. كل شويه. اشياء كثيره عندنا. اي شيء بسيط بوقت كلش قليل. نشكرك على الاسرار اللي انطيتينا اياها والخطوات الصحيحه اللي لازم عفواً. ان شاء الله يكونوا استفادوا منها. اكيد 100%. واتمنى اللي وانا يجرب حاضره لاي سؤال. ولازم طبعا. اتمنى اللي يجرب اللي يجرب الكيك ينطينا رايه بالموضوع انه انا جربته انه انا سويته. واللي ما يحصل على المواد هم يقول لنا ندلي وين يحصل على المواد. شيف سحر شكرا لك اكيد. تسلم.